عندما يكون لديك جرح ملتهب دلك هذه النقطة. أما إن كنت لا تستطيع النوم اضغط على هذه النقطة حتى تسترخي. وإذا كنت تعاني من مشاكل في المعدة والأمعاء دلك هذه النقطة. ولمعالجة السعال اضغط على هذه النقطة في الحنجرة بلطف. وعندما يؤلمك رأسك دلك هذه النقطة بطريقة دائرية. وعندما تكون مصابا بالزكام دلك هاتين النقطتين بالتناوب. وإذا أكثرت من الأكل دلك بلطف هذه النقطة.